ما هو ايه، الدنيا معك معاي جامد اليومين دول. بلشت احكي مصري. كان عندي السويتش تبع السويتش تبع كيبورد الفانتك المغناطيسي، فالملحوم بالكيبورد. فقررت شو اعمل، افكه واصلحه. لفيت الاردن وما فيش حد بيصلحه، ففكرت لقيت وانه شو المشكلة انه كيف اورجيكم. المشكلة هنا هاي المفروض ايش، تبعد زي هيك وتضلها تخبط، تبعد زي هيك وتضلها تخبط عشان تكبس الكبسة. لقيتها راجعة لورا، كنت غير اشتري واحد جديد. الحمد لله انتبهت. شو كان بدها والله، موضوع بسيط جدا، واغلب الكيبوردات الفانتك هيك بتكون انه بس اعمل زي هيك هيك، بس دير بالك لا تنكسر لانه نحاس خفيف. هي يعني حل ابسط مما الواحد يتوقع الصراحة. هي المفروض بس ايش، لما ثاني زي هيك المفروض يظل يخبط ويرجع، يخبط ويرجع. حل بسيط جدا، الناس معقديته. فكه يعرف لحالك، سهل الموضوع كثير، مش محتاج تروح تدفع. نركز هون كيف صارت هسا، طبيعي جدا. هي بتشتغل بالطريقة العكسية، انه تظلها لامسة ما بتشتغل، لازم تعمل كليك عشان تشتغل. موضوع الحمد لله طلع سهل، فكرت أعقد من هيك، خفت إنه يكون اللحام نفسه فيه إشي. فكيت أول إشي طلع بوجهي إنه اللحام سليم جدا الحمد لله. نرجعها. كيف نرجعها؟ حطينا الزنبركون، نجيب هاي القطعة، نعدل، نشوف هون المساحة الأكبر، فهيها. فأنا شو بعمل، بحط عكسها هيك. واضغط يا معلم. استنى أتأكد إنه إيش الأمور سليمة. تمام، هنا ممتاز، صوت الطق موجود. بس هيك بشتغل معك طبيعي. كيف نركبه الآن؟ هنا لازم تتعين إن هذولا، هسا في ناس بتخليها مطعوجة ما بعرف ليش، بس لازم أنا بالنسبة لي أخليها مستقيمة. نتأكد إنه تدخل بسلام، يا رب ما يصير إشي غلط. إنه هاي اللوحة، نتأكد إنها دخلت، مفروض إنها دخلت. نشيلها كمان مرة نتأكد بس. شاين عليه فك الكفر الخارجي عشان كبسة. ركبت، ممتاز. لطيفة، ممتاز. نظفها.
تمام.